اهلا اهلا البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. بغيت نشارك معكم واحد colis وصلتني. كنت commandيت واحد الطراب، هي طراب blender. كيجي بحال هكا، الشكل ديالو بحال هكذا، فيه 5 في 1، 5 in 1، ديال la marque Braun، فيها 1000 واط. الصراحة كتنفع. ان شاء الله حتى نجرب معكم، ندير بها وصفات ان شاء الله، salade، مجموعة الامور. فيها ديك اللي كطرب بيض البيض، فيها بحال المهم كطحن وكطرب، وفيها ديك ديال اليد، المهم multifonction. وهذا داك ال bol فيه ديك اللعبات اللي كيقطعوا بطاطا رقيقه ولا، وديك الحكاكه الا بغيت حكاكه مطيشه ولا اي حاجة بغيت تحكيها تجيك ساهله، عوض ما تبقى عاد تحكي ما تحك بيديك، هذه كتخرجها لك vite fait، كتربحي الوقت وتربحي صحتك. المهم مزيانه مفيده. المهم انا كنت خديتها par site من تايغا. الثمن ديالها راه داير 999 درهم، وكاينين في Electroplanet كنت شفتهم زايدين في الثمن، تقريبا دايرين لها شي 1300 درهم. donc شريتها من تايغا ناقصه شويه، وكيعطيوك فيها عام ديال ال garantie، ماشي بحال Electro. je pense Electro عندهم عامين ديال ال garantie، ولكن زايدين فيها في الثمن. كتحل بهذه الطريقه. انا كنجرب حداكم، انا يلاه انا كنكتشفها معاكم، ومازال ان شاء الله كما قلت لكم غادي ندير بها، نصايب بهم هكا وصفات وهذا، وكل حاجة تجي في وقتها، زعما كل حاجه. هذا الموس اللي كيطحن هكا الدجاج، ولا الا بغينا نديرو لحم مفروم. ها هو الشكل ديالها. صافي، وهذيك اللعيبة اللي قلت لكم كتحط فيها ديك الحكاكه، هذيك اللي خاوية هي اللي كتحط فيها ديك الحكاكه، وهذيك اللي كتقطع البطاطا chips، frites، ماشي فريت، هذا فريت بحال، يا ربي، بحال الشيبس اللي كنشريوها في الزنقه، يعني صايبها لك في الدار. صافي، هادشي اللي كاين. سلامه، تهلا فراسكم.